السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة من سلسلة دروس عندما ترى الصوت لتمارين التعليق الصوتي. اليوم سوف نتكلم عن تمارين الشفاه، تمارين جميلة ودسمة وصعبة إن شاء الله سوف نستفيد بإذنه تعالى. قبل لا أنسى، قم بدعم القناة بنشرها وتفعيل زر التنبيهات والاشتراك حتى نصل لأكبر كممكن وندعم مثل هذا المحتوى العربي بإذنه تعالى. مباشرة وبدون أي تأخير نبدأ بالتمارين. التمرين الأول: مسك الشفاه باليد وعمل مساج يدوي أو فيزيائي لزيادة الليونة والمرونة كالتالي. هذه التمارين بأمانة بحثت عنها ووصلت لمصادر غربية أوروبية، وكان يعني مجموعة ما بين لدعم النطق بالعموم لكل اللغات زائد التعليق الصوتي كالتالي. السبب أن هناك شد عادة في العضلات، عدم استخدام كافي بحياتنا اليومية أو عدم تركيز بالصوت، فلذلك نحتاج لتليين هذه العضلات ومن ضمنها الشفاه مجتمعة كلها، اللسان مع الشفاه مع مجموعة من التمارين سوف تعطينا ضراوة وقوة كبيرة جدا إن شاء الله كالتالي. هذا هو التمرين، وكل أنواع التدليك بهذه الطريقة. التليين هي تجهيز وتدريب وتحسين. هذه التمارين كم مرة نعملها؟ اعملها يوميا، يوم بعد يوم، بالشكل الذي لا يؤذيك وبالطريقة التي تجعلك تستمر حتى ما تتعب وما تمل. هذه التمارين هي مرحلة تهيئة، هي مرحلة تحسين تفيد المعلق الصوتي وغير المعلق الصوتي، حتى ما يعني يصير في أسئلة ودائما دربكة وضياع للمعلومة بمثل هذه الأمور. فلذلك احرص عليها ما استطعت وافصلها عن وقت التعليق الصوتي حتى يكون عندك نوع من الليونة والمرونة إن شاء الله رب العالمين. التمرين الثاني وهو تمرين مكرر أخذناه سابقا لكن يتقاطع أيضا مع تمرين الشفاه، وهو حرف BER، بر كالتالي. بر، يفضل كل ما كان يأخذ وجه أكثر، يعني حتى يشمل الشفاه والوجه. بر بهذه الطريقة. في ناس يعمل لا، بدك تعمل ارتجاج شديد جدا وارتجاف. بر، كم مدة البر؟ خلي الأمور يعني وسطية، لا تبالغ ولا تقلل، المهم أن تحافظ وتمارس بشكل يوم بعد يوم، يومي على الأقل، حتى تحافظ على ليونة هذه العضلات. برر. جيد. التمرين الذي يليه وهو عمل ارتجاج أو ارتجاف في الشفتين هنا مع شيء من الذبذبات والصفير كالتالي، وركزوا معي وسأعمل الطريقة الخاطئة التي سوف يعملها كثير من الناس وأنبه وأحذر منها كالتالي. هنا العضلة يصير نوع من الفايبريشن أمام خلف أمام خلف، مثل الكمبرسر، يعني تخرج الأمام وتعود إلى الخلف. حيجي ناس هيعمل غلط كالتالي. هذه الطريقة خطأ، لا هذه خطأ. المطلوب كالتالي هو عمل، لاحظ، مش اللسان اللي يلعب، لا بدك تركز هنا، من غير صفير. عمل ارتجاف، عمل ارتجاج شديد جدا أمام خلف سريع، يعمل عندك هذه الذبذبات. التمرين الذي يليه وهو أن تقلب الشفاه السفلى عليا والعليا سفلى، مرة هكذا مرة هكذا، مثل الأطفال لما كنا أطفال ونبكي مثلا. هذه الطريقة ليست سهلة كالتالي، مش سهلة أبدا، العكس. حتى أنا هنا عندي في نوع من المعاناة، مرة تعمل كذا، مرة مثلا توصل بهاي لهنا، أو تحاول لفوق قدر الإمكان أنك تثنيها بالطرق المقدور عليها. كمان مرة كالتالي، أو طلع هذا كله شد هنا عندي، مو سهل هذا كله حتى يعطيك قوة وضراوة ولياقة عالية في هذا الأمر. التمرين الذي يليه حرف الباء مشدد مع دفع قوي كالتالي. با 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 با، لاحظ كل الشفاه الآن مشدودة وتقوم بالدفع مع الضغط كالتالي. با با با، حتى كنت أشوف بعض التمارين كان يحاول إنه يثني اللسان لكن فيها صعوبة. با با، حيصير اللسان متعطل وكل الضغط على الشفاه. التمرين الذي يليه وهو تمرين يعني كنت أقوم به وأنا صغير، حتى هذا التمرين ليس سهلا، وهو تمرين فم السمكة كالتالي. وهذا سيكون صعب جدا للأغلبية لكن حاولوا عليه. بعدما تغلق الفم بهذه الطريقة يجب عليك أن تحاول تفتح وتغلق الشفتين قدر الإمكان كالتالي. مش سهل، فعلا مو سهل.
كمان مرة. ضبط. متعب، لكن هو سيجعل كل الارتكاز بهذه المنطقتين. مرة ثالثة. حاول تفتح وتسكر. طيب التمرين الأخير عمل حركة جانبية مثل حركة المصاب بالتشنج أو الله يعافينا وإياكم الجلطات، اللي هي كالتالي. كل الفكرة يا شباب أن تعتمد على توظيف كل العضلات بكل التمارين. كمان مرة. شوية متعب ومرهق، لكن أنا متأكد كثير من يشاهدني الآن عندما يؤدي هذه التمارين سيجد صعوبة. بعد هذه الصعوبة ستجد نفسك أكثر لياقة وليونة ومرونة على أرض الواقع. بشكل سريع نقوم بعمل مراجعة سريعة. مسك الشفاه باليد وعمل مساج لهم بأي شكل كان كما شرحنا في الفيديو. الذي يليه هو حرف بر مع الشفاه، بر، يكون في نوع من التواصل. مد الشفاه إلى الأمام والخلف وعمل ذبذبات. جيد. اقلب الشفتين فوق تحت تحت فوق، ممكن هيك، أو مع يعني تقلبها وترفعها العكس تماما. فوق حتكون صعب عليكم، مش سهلة. با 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 با. تحاول انك تعمل يعني بوش، ضغط قوي جدا. هذا الضغط سوف يعني يزيد قوة عضلات الشفتين. فهم السمكة؟ هذا صعب. عمل حركة جانبية مثل اللي عنده تشنج. جيد. وأضيف تمرين أخير وهو التالي. تحاول انك تمد شفتينك للأمام كالتالي، ترجع، تستمر فترة. الثبات هنا فيه الفائدة. كل هذه التمارين يا إخوة مجتمعة مع بعضها البعض في الشفاه، وما سبقها من فيديوهات وما سيلحقها كلها تفيد وتزيد من قوة ولياقة تعاملك مع مخارج الحروف، مع دورة التجويد، مع الإتقان للغة العربية سماعا وأداء وقراءة. لا شك كله سوف يصب في أن تكون أكثر إتقانا وإحسانا في هذا العلم. شكرا جزيلا لكم. شاكر لكم تعاونكم ومتابعتكم، وبإذن الله تعالى سوف تجدون الجديد والمفيد دائما أبدا في قناتكم. أهلا وسهلا. شعارنا دائما: عندما ترى الصوت دع الكون يسمع صوتك. عندما ترى الصوت